نزلت النهارده مصيف بلطيم كده، وبصراحه كان شكل الشط كان تحفه قوي زي ما انتوا شايفين. وبصراحه كده فضلت سرحان مع المنظر كده، وقمت قايل لا انا لازم انزل على البحر واشوف ايه اللي بيحصل هناك. اول حاجه بتعملها اول ما بتنزل على البحر لازم تشوي ذره كده علشان تتسلى فيه انت واصحابك او انت وقرايبك. وبعد ما خلصت الذره ببص لقيت عربيه تين شوكي طبعا، وكلنا بنحب التين الشوكي وبناكله في البلد كمان. على طول دخلت مسكت التنايه وقشرتها. بصراحه كده شكل التنايه يفتح النفس وانت بتقشرها. على طول ما قدرتش امسك نفسي ومسكت التنايه ديت اكل زي ما انتوا شايفين، وقمت قايل لصاحب العربيه التين ده جامد قوي. مين فيكم هنا بقى بيحب تين الشوكي؟ وتالت حاجه وهي احلى حاجه، على طول بتنزل على الشط كده وبتلاقي الناس ديت واقفه بالعوامات بتاعتهم، وبصراحه ما تلاقيش اي حد معاهم العوامات الشنابر ديت الا في مصيف بلطيم. قمت قايل له بعد اذنك انا عايز عوامه علشان انزل بقى البحر وبلبط مع اصحابي. كل الحاجات الحلوه ديت موجوده في مصيف بلطيم. انتوا عندكم كده ولا لا؟